عيدكم مبارك. سكوت، شحال عندهم ما شافوش déjà. صحة عيدكم، كل عام وانتم بمليون ألف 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 خير. توحشتكم قد الدنيا. خلينا نعيد، خلينا نعيد عليهم. عيدكم مبارك، ينعاد علينا وعليكم ان شاء الله بالصحة والهنا. وكملي تهضري انت. ولا هي تبكي، هي تبكي. وشنو ديت شوية وقت لبنتي، لداري باش نعيش هذاك الجو هكا، parce que داك الوقت كي كنت تكون فيه سكوت خيط هكا ما يتعاودوش. فهموني، حسوا بيا. الشوق يا ناس، الشوق واعر. وزيدوا السهرات راني نتعلم عماكم. حسيت روحي نعرف، بصح finalement كي يكون ال bébé تاعكم هكا قدامكم هكا صغيوط، تحسوا روحكم ما تعرفوا والو، jamais درتو couche في حياتكم. الحمد لله على النعمه. Ça se voit que راني فرحانة يعني. Non، كيما قالت لي وحده في les messages، قالت لي ساره نعذروك، ماشي غير راكي معذوره، روحي واستغلي وعيشي كل لحظة معاها. ربي يفرحكم ويرزقكم من واسع. باش نقول لكم الله يفرحكم ويفرحنا. خليت لكم la photo اخيرا تاع العائلة اللي كملت، الحمد لله يا ربي. مازال ان شاء الله تزيد تكمل وتكبر يا ربي، والصورة اكتملت كما يقولوا. خلونا صحة عيدكم فيها. راح ندير لها biberon، عاود نولي. صحيتكم.